والابن والروح القدس المحي يا أقانيم ثلاثة بطبيعة واحدة هلموا إلى نجدة عبدكم أعني أيها الآب لأرنم كيما ابنتك أكرم ولأم ابنك أشكر وعن عروس روحك أتكلم يا عروس الروح القدس يا من ولدت القدوس ابن الله الذي تأنس انقذيني من الإبليس نجيني من الشيطان في زمن الضيق هذا سأصبح لك خادما يا أمه فتحنني علي أنا البائس علي الآن
صونيني من الذنوب. لن أنساك مطلقا يا أم الإله، يا أم الممجد، بحق تلك الحربة التي طعنت قلبك بموت المسيح الملك، بحق آلام الرب يسوع، وبحق أحزان قلبك المبرحة. كوني لي ملجأ وسلوانا، وارأفي بي أنا الخاطئ. خطئت وسببا لخطأ الغير صرت، ومعذرة لهم أصحيت. رجائي بك الآن وضعت، فنجيني واحميني. أيتها الأم الواقية، يا بتولا موقظة، بك الجحيم أغلقت والسماء بك فتحت. بها السماء فتحت والأرض بها استراحت، البشر والملائكة أبهجت، ورأس إبليس حطمت. دعست رأسه وسحقته، وفي جهنم النار رمته. من العبودية جنسنا اعتقته، وإلى السماء رفعته. إلى السماء تصعدنا، من الصعاب تنقذنا، وندعوها فتسمع نداءنا، وفرحة تحتضننا. جسد مريم فينا
تحتضنهم فرحة خدامها الأمناء دوما، وتحضر لديهم ساعة وفاتهم وإلى السماء تحملهم، ترفعهم إلى العلاء وتمد لهم يديها من ابنها يسوع راجية فاتحة لهم باب السماء. مريم هي المفتاح لكنوز الله المقفلة، وكل ما يغرف منها إن هو إلا هبة من الله. إنها باب السماء وسلم الخاطئ، والمستنجد بها بالدمع والبكاء تزكيه وتبرره. زكيني أنا أيضا أمام ابنك الوحيد يا ابنة يوياقيم البار والقديسة حنة، بحق الأم التي حملتك وبحق يوياقيم الصديق والدك وبحق ابن خالتك ويوسف خطيبك ويوحنا الحبيب خل ابنك، بحق محبة القديس يوحنا وبحق آلام مخلصنا. يا أمنا بنت جنسنا أعينينا لنيل المبتغى الأعظم، بحق الشهداء والأبرار والرسل الطوباويين أعينينا لبلوغ المنازل السماوية يا ملكة الروحانيين.
ملكة الملائكة ومرفع كل استراحة، من لا يخدمك لن يسود، سيظل أبد الدهر باكيا. ما أكثر المنتحبين ممن كانوا لأنفسهم ناذرين، إلا أن إبليس قيدهم آثمين واقتادهم أسرى ذليلين. كبلهم إبليس بالقيود وليس لنارهم خمود، لقد نذروا لك العبودية فلم يمارسوا العبادة. كثيرون زهدوا في الزواج وصادوا عفافهم، كرسوا ذواتهم لخدمتك بمباهج الدنيا ساخرين. كثوين شيمي يا حالي ذا الكمي، ونهاود بزيلة دمي لكفر باخ يمي. يا يما معوجب تبذي تطر اسمي عبدا لك، يا من يستعذبك فمي، فحتى لو سفكوا دمي لن أتنكر لك يا أمي. أيتها الأم العجيبة، يا مدينة بلا بوابة، أنجبت ابنا وهي باكر، ولدت وهي بتول. من هذه العذراء؟ إنها أم يسوع، تسير على القمر مكللة الهامة بتاج مرصع بالنجوم. بالكواكب مفخور تاجها، والرب رفع كثيرا شأنها، فوق الملائكة وضعها وإلى جانبه أجلسها. تلدبنا ماريا وحكمة بيدا دنيا، ملك ثيل الأرأى وشمية دفهم لا يا بريا، فهم للشمام عجبا كم
جواره أجلسها الرب وقلدها النفوذ والسلطة. إنها لملكة الأرض والسماء، فحاول يا مخلوق فهمها، افهم اسمها العجيب وادرك مقامها السامي الرفيع. فلقد شرفها الآب المنان بمجد وكرامة ومهابة. الآب رفع مقامها، والابن أثراها وأغناها، والروح فيض النعم حباها، فأصحت لله أما، يا أما بلا دنس، يا من ولدت ابن العلي، يا من لا شبيه لها في اليم والبر، يا من صرت له أما. نجمة البحر يا درة لا تثمن، حسنك فاق الشمس والقمر منيرا الأعماق والعلا، في الأعالي والأعماق السحيقة بين جميع الملائكة والخليقة. ليس لشخص مريم من شبيه، ولا في العذوبة من يدانيه، لا حسن يضاهي بهاءها الرائع وسناء وجهها الشهيد، بعد نور الخالق سبحانه بنورها تستنير السماء، جمالها لا حد له ويستحيل إدراكه، يدركها ملك العلا وحده، ذلك الذي منها اتخذ جسدا. Oh,
شمايازان اتخذ جسما وهيئة من التي هي الآن في جواره يكسوها مجده كغلالة وخيمة بمجده متسية وبنوره متألقة وفي مسكنه مقيمة وعن يمين يسوع جالسة عن يمين يسوع المسيح لا تطولها الآلام والمحن وعلى رأسها تاج مجد وضعه الآب والابن والروح أغدقت عليها الأقانيم الثلاثة جميع كنوز النعم ونصبت سلطانة على السماوات والأرض يستطيع الكلام طالما الرب بنفسه قد اصطفاها قبل الدهور من قبل أن يخلق الملائكة المولى اصطفاها منذ الأزل لتكون أما ووالدة لابنه الكلمة قبل وجود أي شيء في الله كان كل شيء كانت البتول في فكره ليكمل بها كل شيء شاء فخلق كل شيء بين جميع ما خلق وسيخلق وبين جميع ما أوجد وسيوجد علم الرب منذ الأزل ووقع اختياره على مريم فاد على همنا شوفا قاوى أركوس في الليل وحكمة دموثة بطل
مسبقا ما سيخلق ورأى تسلط الخطيئة على البشر وموت البشرية بأسرها في حواء وإحياءها بمريم العذراء. بمريم عدنا من الموت إلى الحياة ونجينا من ظلمة الهاوية، وبمريم هدأ سخط الله وغضبه على البشرية برمتها. بواسطتها إبليس فشل وقضاء الموت بطل، فعانق الأب ابنه الضال وله الثور المعلوف نحر. بمريم عاينا الحياة وتفادينا جميع الويلات، وفيها كملت جميع النبوات وكذلك الأسرار الإلهية. اللغز الذي شاهده موسى النبي في البرية، العليقة بالنار مشتعلة لا تحترق ولا تضمحل، لا تضمحل العليقة وإن كانت بالنار ملتهبة، متأججة بألسنة النار المحرقة وهي برونقها محتفظة. هكذا احتفظت ببتوليتها مريم القرضاوية أثناء الولادة وبعدها، باكرا بقيت كما كانت لدى حلول الظلام. وضع جدعون جزة في البيدر، بل الطل تلك البقعة بينما الجزة بقيت يابسة. تنيلت رقاها فاقا
أشبخ طاب نعمك بريا وأكثرت كل شوثاق ميثا وكرختا بقو إخطيثا أدخرتا إخطيثا كلنا شا بشوال ملوع وشا أودات صاطنا بيشا ومن برايه بريشا هكذا حفظت البتول مصونة من الخطيئة الأصلية التي بها غرقت البشرية برمتها وابتلت كما بالماء. عاد الكر مرتين ووضع الجزة في موضعها فشاهد الأرض يابسة وعطشة بينما الجزة مغمورة بالماء. كانت البتول ممتلئة تغمرها نعم المولى بينما البشرية تذوي وتحترق بتلك الخطيئة. تمرغ البشر جميعا في تلك الخطيئة وأمسوا عبيدا للإبليس اللعين ومبعدين عن خالقهم المعين. أصحى الإنسان مفصولا بعيدا من باريه وخالقه وباب السماء بوجهه موصدا وعن موطنه منفيا مغتربا. تاها وتغرب عن موطنه جنس البشر بأكمله بسبب معصية أبيه الأول لمدى الدهور والأزمان. في الأزمنة الأخيرة جاء الرب الكلمة وولد من مريم الطوباوية ليخلص البشرية. البشرية كلها أنقذت وجروحها شفيت برأت واكتسبت حياة وسلاما لمريم المجردة من البنس. دموما وشيختاد خطيثك يا نايتا لثوان بطناد مريم ثلثا
أهلي قال كل من طيران أو بانوا يا شوحا إلا بعجوب بريال عجبت إلى بريثاد مريم لا أثر عيب أو دنس من الخطيئة الأصلية وجد في حبل مريم البتول منذ لحظة خلقها، لحظة أن خلقها من الخطيئة صانها الباري المجد لإسمه بمعجزة أوجدها. الخليقة مندهشة كيف إن الطوباوية مريم ولدت من رجل وامرأة لكن دون دنس الخطيئة، حفظها الرب جسدا ونفسا من كل دنس يلوث الطبيعة، لم يصبها أي أذى حتى ولو لطرفة عينه.